صاحب ته دعوت ورکوم چې هغه دا شي منبر باندې تاسو ته تلاوت قرآن پیش کړي. قاری محمد فیاض بدر صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب والمؤمنات وكان